وعدت سنة وكمان سنة وكأنك عايش هنا بجد وحشني. بص هقولك حاجة، انت بجد ابويا. يمكن خسرتك اب هنا بس كسبتك شفعية في السما. بجد مفتقدك جدا جدا صدقني. مفتقد البسمة اللي في وشك، كانت بتنسيني كل مشاكلي. البسمة اللي اتعلمتها منك، اتعلمت ان اضحك وسط مشاكلي بكل همومي ولا بشاشتك. ياه دي وحشاني قوي. علمتني اني دايما لازم اكون بشوش عشان اكسب كل الناس حتى عدوي. يوم الاربع ده كان يومك، ما كنتش بسمعك كتير بس كنت برتاح لو سمعت كلمة ليك وانا تعبانة. بجد وحشني احلى اب. كتير احترت وياما فكرت ودايما اقعد مع نفسي واسالها سؤال وكأني بكلمك واقول ليه سبتنا؟ ليه سبتنا احنا ولادك اللي محتاجين لصبرك وطول عينيك؟ شفت يا بابا كل اللي حصل لنا من بعدك؟ ده احنا تعبنا كتير من بعدك. سافرت وسبتنا ومشاكل كتير بتحصل لنا ولا اكتئاب اللي ياما بنقع فيها واملنا في ربنا بيروح بسببها. طب قولي ليه يا بابا شنودة سبتنا ليه؟ طب مين هيصبرني في بعدك ويعزيني؟ طب قولي احكي لمين؟ اشكي لمين؟ ده انت اكتر حد عزاني في كنيسة القديسين والكشف واطفيك ومتحملني. فاكر يا بابا مين صبرنا في كل دول؟ مين دايما كان بيدينا امل في الحياة؟ قولي مين؟ دايما بقول ان انت الراعي اللي بعتهولنا يسوع. ايوه الراعي. طيب ليه يا يسوع تاخده؟ ليه؟ ولما اخدته قلت خلاص هبقى لوحدي اتمنيت الموت عشان اكون جنبك يا ابويا. وإلهي حبيبي برضه ما سابناش وبعت لنا راعي خراف يرعى خراف. ايوه بعت لنا الانبا بطرس، بعته في اصعب وقت، بعته يكمل المسيره اللي انت بداتها. جه عشان يشيل الشيله عنا. الشيله تقلت يا سيدنا، تقلت قوي وهمومنا زاد، طلعت لفوق. جه يصبر قلوبنا على اولادنا اللي بينقتلوا قدام عينينا. جه عشان يكون اب لكل طفل بقى يتيم. هم قتلوا ابوه عشان مسيحي، عشان ما رضيش يسيب مسيحه حبيبه اللي فداه. جه عشان يكون هو الابن، يكون ابن لكل اب وام ابنهم مات. اصل في كام اب وام ماتوا وحزنهم على ابنهم. جه عشان يشيل عن مصر حبيبتك شويه ويخفف من اتعاب النفوس ولادك. كلمه هقولها لك يا بطرس عشان خاطر اللي بعدك لينا. كمل المسيره وصلينا واحنا كمان بنصلي لك. يكون معاك ما يكون عليك يا بابا شنودة يا حبيبي. كن مع الأنبا بطرس، صلي له اوعى تسيبه. كن معاه، شيل معاك الشيلة بتتقل يوم عن يوم يا سيدنا. بجد وحشني يا بابا، بجد أنا مفتقدك جدا جدا يا سيدنا. وحشتني أشعارك اللي بتكتبها، وحشتني تأملاتك ولا صوتك. بجد وحشني أحلى أب يعني بابا شنودة. بابا شنودة يعني حب، يعني سلام، يعني فرحة لو زعلان، يعني أمل جوا دقيقة، يعني بسمة في كل الآلام، يعني ضحكة في الذكريات، يعني أب بمعنى الكلمة، يعني فعلا هو ابن يسوع وسام. طب بجد وحشني. سلام يا أحلى أب، وداعي أحلى بسمع بشوش، وداعي